مرحبا، شلونكم بناتنا الحلوات؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا هسه ما شفت بعنوان الفيديو، اللي سوى حلا واخذ نروح لبيت عمه، تمام؟ ويمكن نسحر هناك، فأي شي راح يصير وهاي السوالف راح اراويكم. طبعا هواية بنات ليسألوني، ما أعرف أول مرة دي يشوفون قناتي أو كذا، بس هواية دي أشوف أسئلة هيجي: أنتي بنت صاحبة قناة عالم شيماء؟ اي guys، اي guys، أمي صاحبة قناة عالم شيماء، تمام. هاي جاوبتكم عليه استفسار الطويل هذا. فتعالوا خلينا نسوي أنا وياكم هاي الحلا. زين، لما قاعد شو اسوي هنا؟ يلا يلا، تعالوا خلينا نسوي أنا وياكم حلا سهل وسريع وبمكونات موجودة بالبيت ولا غلطة طعمه. يلا أقول لكم المكونات بالبداية حتى ما تقولوا لي ذكرينا المكونات، تكون كلها واضحة قدامكم. أول شي حليب مكثف أو محلى. زين، ماما تروح تجيب من الماركت. إذا ما تحبون الحلاة الزايدة تقدرون تخلون شكر، بس تستخدمون حليب مكثف اللي يكون بدون حلا. هذا أحسه مناسب للوضعية، أنا أعرف أوازن الحلا مالته. نحتاج قشطة، هذا القشطة اللي تكون قيمر، فد علبتين. الكمية على أساس أنتو العدد الأشخاص اللي راح أسوي لهم الحلا، تمام؟ إذا عائلة صغيرة تقدرون تسوون فرق، يعني علبة واحدة. هاي لولو فلشت الماعين، لولو فلشت المطبخ مو بس الماعين. او لب غراش او مبروش او جوز مبروش، شوفوا انتم شنو تسموه. هماتين محتاجين كمية كبيرة. جوز هند ميبس. وجوز هند ميبس على قولة لولو. وحليب سائل او حليب powder، انتم سووه سائل، احنا محتاجينه سائل، انتم يا هو متوفر عندكم يفي بالغرض. وهماتين نحتاج نستله او شلون اسميه، الكاكاو اللي احنا نذوبه، هذا الصلب، الكاكاو الصلب اللي احنا نذوبه. اي نوع نستله، اي نوع كاكاو تقدروا تذوبوه، متعودين عليه، ماشي وضعه تمام، كيفكم. هذني بس الشغلات اللي نحتاجهن، وشوي من الزبد، هو حاطينه بالثلاجة فما طلع هنا حتى خاف يذوب او شي. بس هذني حليب مكثف محلى وحليب سائل او powder، قيمر، لب غراش او مبروش، قشطة يعني اسمه قيمر ماما. ماما مثقفة. وهماتينه نحتاج زبد ونستله او كاكاو اللي نقدر نذوبه. بس هذا. يلا تعالوا اراويكم الطريقة شنو. نسيت النشا بنات، نحتاج شوية نشا. روح كسرتها للمطبخ. برز المال لولو تخلص، لانه الهوسه والصوت، هوسه شنو؟ الهوسه والصوت في جميع الاماكن تلقونه. فباعوا هنا حطيت مي 6 قلاصات، الكمية مثل ما قلت لكم تزودون وتقللون على حسب الأشخاص اللي تسوون. وحطيت وياه حليب، الكل كوب خاشوقتين ونص إلى 3 خواشيق حليب powder. إذا أنتم عندكم حليب سائل خلاص هاي. ندوبه. إيه. وراح أحط فوقه لب غراش أو مبروش أو جوز مبروش، على قولة لولو مبروش يابس. المبروش كتروا الكمية اللي تريدون تكتروها، كتروا. خوش، يلا على اساس كل مرة مين تجيبينه؟ منو بلا وجهنا. عاد ماما جايبة هذا النوعية اللي يصير دسم، لأن لونه أصفر كلش. بس نكهته قوية بنات، لا تجيبون هذا المايل على بياض، لا جيبوا هيك مايل على صفار، نكهته تصير أطيب. هو طيب بس هذا نكهته أقوى، شوف بس الريحة فاحت. راح أحط العدنة هماتين، انطيني العدنة. انطيني العدنة. العدنة. سميها حلا هجمان البيوت. هجبئتك يا زهيرة. يلا ماشي. اللي يريد يسوي هاي الحلويات اسمها حلويات هجمان البيوت. هو اللي بغراشة. اعتبر الحلويات اللي تسويها اللي تحطين بيها شوي وشويات، شو هاي اللي قاعدة تسويها. اي ما احس بيها، سبحان اي الله. سبحان الله. هسه راح نذوب. 3 خواشيق نشا. دا بنقلب مي وياه. بارد، تمام، ونحطه على النار لما يحمى شويه، نص النار كلش، نظل نقلب بيه شلون الكاستر او المحلبي، وبعدين بس يثخن نطفي النار. هسه هنا اني ذوبت النشا بشوية مي، مي بارد، عمود ما يصير بيه كتل. وبعد هنا ما حميان، يعني بعده ما صاير حتى دافي، على مود ما يصير عندكم مدغلص. احنا نقول خوطو خوطو، يعني حطوه خوطو حطوا حطوه خوطو. جمع مؤنث سالم مع المذكر صار حطوه، يعني حطوه خوطوه. شوف ايش قد حشدت مجلكم حتى ما اختصر لكم الكلمات. هذا دليل على احنا نزين بسرعه. حطوه. هسه ليش تضحكين ضحكه بلا سبب؟ قلة ادب. ضحكنا على سحقتي، شنو ضحكه بلا؟ ليش تضحكين على الحوطو؟ هي حوطو. حطي لها شوية تمنات. راح اظل اخوطه، خوش اقلبه، راح اظل اقلب بيه بنات، راح اظل اقلب بيه اقلب بيه. ايش بيها الفصحى تعض؟ لحد ما يثخن، والثخن اللي انا اريده. اذا تثخنوا اكثر زيدوا له نشا، هذا تبقى يمكم انتم. هذا الزبد راح اخلي من عنده 3 خواشيق او خاشوق. باعوا، خليني اقول لكم معلومه، كل واحد يحط نشا على حسب النوع قلت اللي لهم. عنده، المهم يصير هيجي قوامه. قلت لهم التخن مالته مثل ما انتم تحبون، ضيفوا نشا، قللوا، زيدوا، براحتكم. كل ما انتم تحبون تحطون حطوا، المهم يصير قوامه مثل ما تشوفون. انا يكون طعم ولا غلطه، يصير طعمه يجنن. بس راح اشيله من النار واخليه يذوب على الحرارة اللي موجودة بيه. نضيف الحليب، الحلا مثل ما انتم تريدون. انت حاطه حلاوة؟ لا، اعتمد بالحلا على هذا، على مود انا ما ازودها هواية، لان بس اضيف هذا راح يزود لي الحلا كوم. وبعد عندنا راح احط النوتيلا والقشطه، هم حالاتها هواية. هسه ضفت الحلا مالته اللي هو الحليب المكثف. تريدون تقللون، تريدون تزيدون، تريدون تحطون شكر، هاي يبقى يمكم، بس الحليب المكثف ينطي نكهة. تمام، شوفوا هيك. هسه حطيت الكاسات اللي اريد احطهم بيه. تريدون تحطونها بايركس كيفكم، بس البايركس هذا ينكل بالخاشوقه، يعني ما يتقصقصوا هذا، فاسهل شيء انه بكاسات، عسى ما تصمى زلاطه. كيفكم انتم، بقت يومكم. نحط كمية اللي نحسها تمام كافية. لا تنسون بعد اكو فوقها طبقة ثانية. هسه انا كملت الكمية كليتها، راح اخليها لحد ما شوية تبرد. راح يصير طبقة هنا هيجي شوية قشوة او هيج شي. تعالوا نسوي الطبقة الثانية. الطبقة الثانية اسهل من هاي كلش، حتى نار ما نحتاج. ايش راح استخدم؟ راح استخدم هذه النوتيلا. انتم تريدون عندكم كاكاو، راح ما قلت. عليكم براخ بالاتها اشتغلت. حطيت هذه النوتيلا. انتم تريدون تجيبون كاكاو صلب تذوبوه على حمام مائي ويا شوية حليب، راح يعطيكم القوام مالت النوتيلا. كيفكم انتم، شنو الاسهل لكم؟ والله انا اسهل لي هذا، وكان ببالي انه كاكاو صلب، بس الكمية اللي عندنا طلعت ما تكفي. انا انصدمت وما انصدمت بيها، نستخدمه من نتبع وراه، فلقينا الكمية عندنا شويونه ما تكفي. ايش راح اخليها؟ اخلي هاي العلبة كليتها، بس انا ادير الكمية هاي مالت النوتيلا كلها. سعرات حرارية. يلا دبا، هي ايش ماكله؟ تبسي وتدور سعرات حرارية، متعشيه تبسي. اي. فاطره تبسي والبصل يتكرر. شكر. علبة مال القشطه. هاي. يس، هيك حتى ما نضل نعصر بيها وما ادري شنو. هاي طلعت لنا قالب كامل. لو بالسباتولا ما احسن. على شنو؟ هسه هاي راح نحط الحولاني بالكيس الحولاني ونخليه يفتح. تدوب بالخاشوقه بكيفكم، هذا هو راح ينمد يعني. هو راح ينزل، راح تكمل بس كل أسهل. الكمية وبالعافية. وتخلونه يبرد. تقدرون تسوونه قبل الفطور، تخلوه يبرد، بس احنا هسه حاليا فطورنا من وقت يصير. الحولاني يفيد بحاليا بيجي حولاني. صرنا ناكله هسه. لا، بس هيك تمشوه شوية، بس هيك بايدكم، العفو، بالخاشوقة، صار عدل. حيلزموها علي النوب. راح اكمل كل الكمية هيجي وبعدين ارجع لكم، بس هيجي تطبطبون عليه راح يتواسى. بنات، هنا اللي بقى، شوفوا، رجعته بهذا العلبة مالت النوتيلا وراح اخليه مثلا اي حلا اسوي النوب اقدر اضيف عليه هذا. شوفوا هو شلون صار، طبعا بعده دافي، يعني ما برد فد مرة. ناكل بالخاشوقة، واضح مضبوط. خلوني اروح ابدل، تعالوا وياي. هذا اراويكم شنو راح البس. طبعا بما انه هو رمضان راح البيت عمو، فالبس لي اما قلابية يا اما مخور، فاختاريت هذه القلابية اللي راح البسها. باعوا، صير لونهي وردي وسخ هيك يسموه، والجو بعده بارد يعني، فهذا مخمل. okay، شي يصير بيها كريستال وشغل، بس بعد هاي النتفة الجوة تفتر. هذه بس هيك قلبية، وراح البس ويا فوقها هذه العباية، راويتكم اياها بمشتريات رمضان. والبشت هذا صير مفتوح، اللي بيها يصير هيك شغل بالردن، وياها شال اسود. راح اراويكم من لما البسها، يعني راح اراويكم، اصور لكم لما البسها بالاخير، وبعد راح اراويكم شنو راح البس انه ويا كعب. هذه شحاطة الكعب تمام، ويا هاي اللبسة تطلع تمام. حتى اذا مثلا انزع العباية والبشت، العفو، وابقى لابستها هذه ويا القلابية يطلع شكلها حلو، لان هذه بها كسرة بيجي مثل النقشة اللي هنا، يطلع ولا غلطة. فخلوني هسه اروح ابدل. ما ادري اذا شنو راح البس اكسسوارات، اكو هو غير المحبس وسوار بالايد. خل اطلعهن واجيكم لحظة. هذا الخاتم او الحلقة، ما اعرف شنو اسمها، ويا هذا السوار. okay، وراح البس وياهن هذا بالايد الثانية هذا المحبس وبس. خلونا اروح اكمل تبديل ووراها ارجع لكم حتى اراويكم الكشخة بالاخير شلون. طبعا هسه هنا انا كملت، ما قلت لكم اراويكم القلابية باللبس. باعوا، حتى خاف تسألون عليها، لأن سألت على إني شو القلابيات اللي لابستهن. بنات، هذه من محل هنا بشارع معمر يمنا، يعني بالرمادي، okay، بالتأمين بشارع معمر. شوفوا الشغل مالتها تخبل. هاي بيها حزام من ورا، يعني تشدها وافتحها. باعوا هذا. هسه تعالوا اراويكم ال slipper شلون باللبس، ايش قد حلو. صراحة مو الحلاة اللي انا متوقعتها يعني باللبس، بس انه حلو. تعالوا باعوا هيجي، خلي احاول اراويكم هنا قدام المراية. باعوا هيك، كلش حلوة الصراحة، بس الخلل اللي بيها انه هاي الفراشة تشلب باللبسة اللي لابستها، فاني حسيتها حلوة كشكل بس باللبس مو مريحة ذاك الشي. هذا السيارة مال شاحنة، ما عليكم بي. شوفوا، حلوة حلوة. أنا أراويكم بالعباية. الإضاءة مو مضبوطة وناسية أصعد ال ring light، فرلسني شو قدام المراية. هيجي رايحة عليه برا. أكيد الحركة هاي هي البشت أو العباية تطلع كلش حلوة. هم ننزل الشال مالتنا هيج. طلعنا أميرات. أميرة شنو؟ طلعت أميرة. بنظر البنات اللي يلبسون بشت أو عبي هيجي يطلعون أميرات. التفاصيل والشغل اللي بيها حبيتها. وهاي اللي قلت لكم عليها فيديو مشتريات، انه من ارفع ايدي هيج ما تبين. ليش؟ لانه هذا بيها من هنا قرصة. ايش محتاجين اخر شي؟ مثل عطر فخم. okay، بالدرزة نلبس الاكسسوارات هماتينا. هاي الفيديوهات اللي خبصتوني بيها، الروتين والتفاصيل والمدري شنو. لا هذا هنا لابسه سوار، حاول بهاي الايد الثانية. نعم هكذا نلبس ويا هذه الحلقة هنا، نلبس هذا المحبس هنا. طبعا نجنن هسه. هاي يلا خلينا نروح واخذكم وياي، شوفوا هناك شنو راح نسوي. يلا طبعا هسه احنا وصلنا تمام. قولوا لي اول شي بلشت بيه هي ساعات نبأ. قاعد صغر بساعة نبأ. ها شايفة من تجيب ساعة نبأ شو اسوي بيها؟ كل 10 دقائق اقولها شو ما صغرتي ساعتي؟ ليش ما صغرتي ساعتي؟ وعندي ساعة، بس هذني الخمسة بعد النوم. عندي ساعة جابتها يمكن صار لها شهرين. بس شوف النظر مو على صبع. طبعا هنا من دائما تجيكم الفيديو كان اكو خلل بصوت هذا المقطع حصرا. okay، وتوني قاعدة من النوم ثاني يوم ودائما تجي. كانوا هنا ماما ونبأ وعمة سيهان يسوون بالسحور، واحنا جايين نلعب جوي وما شو نسوي، وعارفين الوضعية عليهم. تعالوا اراويكم شوية من الاشياء اللي لعبناها. بعد جبنين، بعد ضيم. احنا كل شوية ترفع واحدة تاكلها. كل شيء ما اسوي. يما يوم. واحد. قاعد بشرفك؟ انزل هنا. عام بلا. لا اسوي ايش تسوي؟ تك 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 تك. على الحي. حرامات. انا وراها. اللي شاش هاي معودة عملت نسيت هاك. بس انت ركزي بس ركزي الالوان تدوخ. ركزي. كنت اعرف العبها. كنت واحد. بنية هسه لا. اصعد مو؟ حية شلون تصعدين؟ يا واحد. حي مو للزواحف غير لازم اصعد. يلا العبي العبي. هاك هاك. وبس هنا خلص الفيديو مالتي، اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي مع الف سلامة. bye bye. bye bye. ليش احنا شوي.